بعدما أضحت قطبا فلاحيا واعدا متصدرا الإنتاج وطنيا في مختلف المحاصيل الزراعية، ها هي ولاية الواد تتخطى حدود الوطن وتجذب عيون العالم إليها. سفير مملكة هولندا في زيارة رسمية إلى ولاية الواد للإطلاع عن كثب عن واقع الفلاحة بولايتنا وتعزيز فرص الاستثمار. سعادة السفير مملكة هولندا ينزل ضيفا بمقر الغرفة الفلاحية، أين كان في استقباله رئيس الغرفة رفقة أعضاء المكتب ومسؤولين تنفيذيين بالواد، إلى جانب فلاحين ومستثمرين من مختلف الشعب. في إطار زيارة سعادة سفير هولندا بالجزائر إلى ولاية الواد تدوم يومين، أحظيت الغرفة الفلاحية للواد بزيارة هذا المساء تناولنا من خلالها جلسة عمل. تناول مع سعادة السفير معظم الإشكالات التي يعاني منها الفلاح الجزائري وخاصة الفلاح السوفي. تبادلنا وجهات النظر في التشاركية الاقتصادية في شعبتي الحليب والبطاطس. دار النقاش مع سعادة السفير لطرح عدة إشكالات تقنية في مجال تبادل الخبرات، لأن ولاية الواد سلط سعادة السفير الضوء على زيارة هذه الولاية الرائدة في الإنتاج الفلاحي في زراعات استراتيجية كالبطاطس. يعني من جانبنا نحن كفلاحين وممثل على المنتجين الغرفة الفلاحية، يعني عدة أطروحات وإشكالات واجهت هذه الشعبة الاستراتيجية، فطرحنا عدة نقاط أخذها السفير بعين الاعتبار لدراستها وعرضها على مصالحه للتبادل في هذا الشأن. وسوف تكون في الأيام القادمة إن شاء الله هذه البصمة أنها تؤخذ بعين الاعتبار. مملكة هولندا تعتبر من الدول الرائدة عالميا من حيث الإنتاج الفلاحي وتربية الحيوانات، وتعتبر الجزائر أحد أهم زبائنها، ما جعل اللقاء الذي جمع سعادة السفير مع أعضاء الغرفة والفلاحين على نقل التجربة الهولندية في المجال إلى ولاية الواد وخلق فرص استثمار جديدة، حيث كان ضيف الولاية جد متجاوبا بعد استماعه لاقتراحات أعضاء الغرفة والفلاحين والمستثمرين. J'aimerais bien souligner encore que on est en train d'arriver à la prochaine étape de notre coopération en matière d'agriculture. On s'est concentré surtout sur le processus primaire. Bon, on va continuer à le faire, mais en même temps, on voudrait bien se concentrer plus vers toute la chaîne. C'est-à-dire pas seulement la production, mais surtout l'étape de commercialisation, l'après-récolte, tant visant le marché interne comme le marché des exportations. Et là, il y a beaucoup d'aspects qu'on peut prendre en compte, tant des aspects techniques, comme le stockage, comme les aspects de chaîne froide, comme aussi les aspects régulatoires, contrôle phytosanitaire ou aspects de commercialisation, de marketing, le rôle du secteur privé et tout cela. Et on aimerait bien coopérer avec vous, compte tenu aussi évidemment de notre coopération avec les ministères compétents, mais évidemment ça c'est un aspect que reçoit vraiment notre attention pour l'instant. حقيقة لقد
كان هناك تجاوب كبير من سعادة السفير بحل بعض الإشكالات التي يعاني منها الفلاح المحلي، من بينها البذور البطاطس والتخزين، كذلك بعض الأمراض من بينها الأمراض البيستيسيد التي انتشرت مؤخرا والتي ذكرها بعض الفلاحين. في هذا الإطار لإيجاد سبل للتعاون للقضاء على هذه الأمراض. كذلك المعروف أن تقريبا 90% من البذور المستوردة تأتينا من هولندا، البلد الأوروبي الوحيد الذي تتعامل معه الجزائر. في هذا الإطار تناولنا الحديث على إيجاد حلول لإيجاد مشتلى أو حقول تجارب لاستزراع البذور محليا بالشراكة مع الشركات الهولندية. في هذا الإطار أيضا لقينا تجاوب من سعادة السفير بإيجاد محيطات أين تتم فيها يعني إنتاج البذور محليا. هذا مشكل كان يعاني منه الفلاح، بحيث البذور تأتي من هنا وهناك وتكبد الفلاح خسائر كبيرة. لذا بإيجاد حلول من الشريك الهولندي بوضع لمسات على محيطات وين تطبق فيها التقنيات الحديثة ولإنتاج البذور، راح كما نقول الفلاح يعني يعمل بريحية، ونقلصوا الأسعار ونقلصوا الأمراض، وبوجودهم معنا راح يمكننا من استعمال تقنيات حديثة في زراعة البطاطس. يعني أخذ السفير عدة نقاط نتمنى أنها تفعل في مجال الشراكة إن شاء الله، وفي مجال تبادل الخبرات، بما أننا نحن سوق كبير في شمال أفريقيا لهم، وبالتالي نحن نريد كغرفة فلاحية في الجانب المهني والجانب المهني المشترك مع الشعب الفلاحية استراتيجية، نريد تذييلنا بجانب الخبرات والدعم التقني والاستشاري حتى تتطور هذه الشعبة وتشد سكتها. أرحب اليوم في هذا اليوم بسعادة سفير هولندا في ولاية الواد، الولاية الفاعلة ذات قطب في زراعي فلاحي بامتياز، وهذا في ظل التوأمة أو الشراكة الجزائرية الهولندية السوفية في زراعة البطاطس، وفي تفعيل المعلومة أو تفعيل التقنية والتكنولوجيا الحديثة لمواكبة العصرنة ومواكبة تقدم والقفزة التي قفزتها ولاية الواد. بالموازاة يجب أن يكون تنسيق وتنظيم ومسايرة ومواكبة لهذه القفزة النوعية التي قفزتها ولاية الواد، والقفزة الجنونية في مختلف الشعب وخاصة شعبة البطاطس. وأنا ذكرت في الأول سؤالي وأكد عليه أننا في المولود الجديد الذي ولد في ولاية الواد وهو تربية المائيات، ولما لا أن ندخل في شراكة في تربية المائيات وزراعة البطاطس وإنتاج الحليب لزراعة بيولوجية وتوفير غلال طبيعية بيولوجية للمواطن الكريم، وللقضاء عن بعض الأمراض المتنقلة من الأغذية أو المياه أو غير ذلك، مياه الساقة أو غير ذلك. وبهذا نكون قد قطعنا أشواط ونكون في مصب أو في الركب الدول المتقدمة تكنولوجيا وزراعيا وفي كل ما ينهض بهذه البلاد. وفي الأخير أقول معناها لسعادة السفير الهولندي معناها يجب أن نفكر في الإنتاج ثم التبريد والتسويق، وهذه وكل حلقة لا تستغنى عن أختها. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كذلك هناك الجانب الثاني هو إنتاج الحليب. في ولاية الواد هناك يعني إقبال جديد من الفلاحين لإنتاج الحليب. تناولنا معهم من جانب الهولندي تطوير هذه الشعبة التي ما أرتأت أن تنمو رويدا. وجدنا إجابة بكل مستلزمات هذه الشعبة
والتعاون من الطرفين للبروز أيضا بهذا الشعب الجديدة ولما لا الاكتفاء الذاتي من مادة الحليب في ولايتنا إن شاء الله مثل مادة البطاطس. منذ لحظات كنا مع الوفد الهولندي، كنا مع الوفد الهولندي، سفير هولندا بالجزائر والمستشار الفلاحي. تبادلنا أطراف الحديث فيما يخص شعبة الحليب وشعبة البطاطا، وفي نفس السياق طرحنا عدة مشاكل التي تعاني منها ولاية الواد خاصة في قطاع الحليب وقطاع البطاطا، وكانت استجابة من طرف هؤلاء الذين أتونا من هولندا وسهلوا كل الحلول، وقالوا بأننا نحن شركاء أوفياء للجزائر وخاصة لولاية الواد، وبإذن الله يكون المستقبل زاهر خاصة لقطاع الحليب. إذا الهدف احنا باش أنها تستمر هذه الشعبة وتتطور من خلال التجارب اللي خذتها هولندا، واحنا الحمد لله ان شاء الله تفائل المستثمرين والفلاحين بمجيء سعادة السفير لمقر الغرفة الفلاحية، تفائلوا خيرا بهذه الزيارة اللي تهدف إلى جانب تطوير الفلاحة عموما لمسة هذه الشعب اللي ربما تكون ديمومة فيها، وهذا الهدف الذي نصبه إليه نحن كمهنة. La réduction de l'usage de pesticides dans les différentes cultures maraîchères, peut-être aussi pommes de terre, c'est très important aussi pour la santé de consommateurs, mais aussi pour leur environnement et même pour réduire les coûts des pesticides. Pour le fermier. Alors c'est important de développer une stratégie pour la réduction de ça. Aujourd'hui, notre expert pour l'horticulture et pommes de terre est arrivé aussi ici à Eluet et nous pouvons parler avec elle. C'est Madame Grete Blom. Si elle a peut-être une proposition pour une stratégie de réduire l'usage de pesticides. C'est surtout pour l'exportation et surtout pour l'exportation vers l'Europe d'avoir des limites et de respecter les limites des résidus de pesticides. Mais je pense que c'est même aussi important pour le consommateur algérien de protéger la santé du consommateur. Alors nous parlerons avec Madame Blom aujourd'hui ou peut-être demain, et nous pouvons donner une réaction et peut-être une idée d'une coopération certainement pour ce problème. Il y avait une autre question en ce qui concerne le fourrage. Oui, je pense que pour le fourrage et le silage de lucerne, de sorghum, etc., on peut voir s'il y a aussi dans le cadre d'une coopération d'élevage laitier, s'il y a des possibilités de aussi considérer la production de silage. في إطار الشراكة بين البلد الجزائري وبلد الهولندي، هناك تلقينا اهتمام كبير في إطار تعزيز القدرات البشرية، إذ اهتم البلد الهولندي بقدرات الفلاحين وبالأخص المرأة الريفية التي أكن لها اهتمام كبير وجد هام، إذ أعطينا مثال على المنتوجات الفلاحية التي تقوم بها المرأة الريفية وكذلك الفلاح
فتمكنا من إعطائنا عدة حلول وكذلك شراكة بين هذا البلدين فيما يخص المنتوجات الفلاحية. وكذلك النقطة المهمة التي وجدوها في ولاية الواد أن الفلاح أو المرأة الفلاحة تمكنت من إنشاء مؤسسات صغيرة ومتوسطة وبدأت بمنتوجها الفلاحي، والتي إن شاء الله تمكن أن تصدره إلى الخارج. كذلك في الشق نتاع الغابات هم عندهم مشاريع داعمة في المجال التقني وفي مجال التعاون في بلدان إفريقيا، خاصة هم دول المانحة خاصة عن طريق الاتحاد الأوروبي في مجال محاربة التصحر عن طريق الصناديق الدولية اللي راهي مساهمة مع المنظمة العالمية للأغذية والزراعة. هذا من جهة. كذلك في ترقية المرأة الريفية كان لها نقطة من نقاط الزيارة اللي الدولة ضمن نقاش الأطروحة اللي طرحوها خاصة مع محافظة الغابات. يعني احنا الغرفة الفلاحية حاضنة الجمعيات من بينها المرأة الريفية في إطار مساهمتها وفي إطار تثبيتها وفي إطار خلق الفضاء الريفي، في خلق يعني في إطار تحسين العالم الريفي، يعني الدور اللي تلعب المرأة الريفية في مجال الفلاحة، وذلك في إطار خلق الثروة أو الجدوى الاقتصادية أو كمشاريع الهدف منها هو كسب الرزق. في هذا المجال خذا سعادة السفير بعين الاعتبار يعني نشاط دمج المرأة الريفية في الأوساط الريفية وفي الأوساط الصحراوية اللي تعيش خاصة في خارج المدن. طبعا هذه المبادرات إن شاء الله تجسد وتفعل. إذا نحن الغرفة الفلاحية هذه الزيارة ما تكونش الأولى، ربما زارت السفيرة السابقة في 2015. يعني إن شاء الله التجربة اللي راهي موجودة الآن تتعمم. كذلك القاعدة البحثية نتاعهم راهي قاعدة عريقة في مجال البحث العلمي. كذلك هناك شراكة جزائرية تونسية في ولاية الطارف حتى في قضية المشاتل وقضية لبورتغريف حامل الطعم. نحن ولاية اليوم نمتاز بأفضلية المبكرات، نريد معناها يعني تكون عندنا محطة ثانية من خلال هذه التجربة تاع الشراكة في ولاية الواد بتوفير شتلات حاملة الطعم خاصة بالنسبة للبطيخ الأحمر والأصفر والكنتالو، لأن ولاية الواد أخذت تسحب في وتيرة متسارعة خاصة في المحميات بشكل يعني تطوري. نريد معناها شتائل وفق المعايير الدولية لأنها مخصصة للتصدير، وهذا هو الهدف الذي نصبو إليه خصوصا وعموما. الفلاحة في ولاية الواد هي تجربة فريدة من نوعها، حولت الرمال الذهبية إلى رمال خضراء تصدرت بها المشهد الفلاحي على المستوى الوطني، وهولندا أحد رواد الفلاحة على المستوى العالمي. إذا سنرى قريبا خلاصة من هذا اللقاء الهام، تجربة جزائرية هولندية تتجسد بولاية الواد.